اخوان السلام عليكم. اخوان، محافظة ذي قار بمنطقة قلعة الشكر قضاء الرفاعي، هاي 10,000 اللي نزلت مزورة، يقال انه نزلت من عندها بحدود 10 ملايين نزلت للسوق من عندها. طبعا جاي تلاحظون هسه قدامكم، جاي تلاحظون المزور ماكو فرق عن الحقيقي. زين، يعني هنا اكو فروقات لاحظناها للثواب طبعا، وحتى اخواننا ما يصيرون فريسة للاخوان دول المزورين، هم نقول عليهم اخواننا ما ندري بعد. فهاي 10,000 المزورة هاي اللي جاي نأشر عليها، وهاي 10,000 الأصلية. الفرق الأول اللي شفناه هو اسم المحافظ. 10,000 اللي مزور هذا اسم المحافظ هنا فقط لفظ المحافظ. 10,000 الأصلي هنا المحافظ وكالة. هذا الفرق الأول. الفرق الثاني هنا هذه الملوية، هنا جاي تشوفون الهالة البيضة اللي عليها، هاي الداير ما دايرها، هاي بال10,000 المزور. أما 10,000 الحقيقي أو الرسمي خلينا نقول هنا جاي تشوفونها بدون هالة بيضاء. زين، جاي تلاحظون إخوان هاي الفرق. هسه راح ندورها على الجهة الثانية. جاي تلاحظون نفس الشيء هنا، هم نفس الشيء. هاي المئذنة الملوية جاي تشوفون هاي الهالة البيضة، نفس الشيء هنا بال10,000 المزور. 10,000 الحقيقي أو الرسمي ماكو هالة بيضة. حرف السي هنا بال10,000 الحقيقي جاي تلاحظون هذا الخط الأبيض يغطي من هنا، فحرف السي هنا أبيض، بينما 10,000 اللي مزور جاي تشوفون هنا حرف السي هنا بلون أخضر بارز. هاي الفروقات اللي لاحظناها، ونسألكم الدعاء أخوان. الخط الأبيض طبعا جاي تلاحظونه هنا بال10,000 الحقيقية هنا، هذا واضح جدا هنا، لا مجرد طبع، جاي تشوفون على شكل خطوط، هاي جاي تلاحظون. فنرجو من عندكم اخوان ان لا تصيرون فريسة لضعاف النفوس، والسلام عليكم.